السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخوت، طلبوا من الله يكون كل شيء بخير وعلى خير. فيديو جديد، هذا واحد فيديو الصراحة يعني وقعوا واحد جوج حوادث، جوج يعني جوج مشاكل وقعوا واحد جوج دراري صحابي. عليها سبحان الله طاح لي في بالي هذا الموضوع هذا، نأكدوا عليه باش بنادم ما يبقاش يطيح في هذا الخطأ بزاف. المشكل هو ديال الوراق، المشكل ديال الوراق. نتوما كما كتعرفوا دابا كاين l'assurance اللي ضروري مع البداية دابا الصيفيه، البداية الصيفية بنادم يديرها في بالو. هاد شنو سميتو البداية الصيفية كتكون شنو سميتو شوية الحال والسيار وال contrôle، يعني بنادم الخوت الله يجازيكم بخير، طلبوا من الله كلشي الله يسهل على الجميع. يحاول بنادم يضبط الامور ديالو، يقطع l'assurance ديالو باش يمشي مرتاح هو ولا وليداتو ولا في الخدمة ديالو، ما يبقاش يسالس وما يبقاش يشوف المخزن، ما يبقاش دائما هارب. صافي هذه l'assurance معروفه، يعني ضروري خصك تقطع يكون عندك l'assurance ورقة. المهم الورقة الثانية اللي مهمة اللي كيوقعوا فيها هاد المشاكل بزاف، كما قلت لك جوج دراري وقعوا لهم هاد المشاكل. تلاقاني الاول الدري مسكين عاوتاني ضربوا واحد الدري، ضربوا واحد السيد بالطوموبيل، هو الوراق مقاطع له l'assurance، عنده الموتور يعني ديالو ساعة ماشي باسمه، ماشي باسمه. والثاني شنو سميتو، سمحني نقطعو، واقف في واحد الطريق حتى جاز واحد السيد. والطريق هادي راه ماشي حنا نقول لك ماشي طريق تحدفات، كانت الطريقة ديال الخرجه ديال بلايا، ها هي دابا هاد الخرجه هادي تحدفات. ساعة داز هنايا واحد السيد بواحد السرعة، طلب الله السلامة وصافي. كما نرجعوا للموضوع ديالنا بسرعة، الحرارة كما كتشوفوا، نطلبوا من الله الله يدخل علينا بالصحة والعافية والله يرحمنا من عنده. المشكل اللي كنهضروا عليه دابا اليوم هو الورقة ديال الورقة الملكية، شهادة الملكية. هادي ها هي صبرتها في يدي باش بنادم، شنو نقول لكم، باش بنادم ما يبقاش يوقع في هاد المشاكل. وانا نعاود لكم المشكل اللي يوقع، وبنادم بعض المرات كتحسبها كتجيك حاجة بسيطة، ساعة هي كبيرة وفيها التبرزيط وفيها الجري. ها هي شهادة الملكية. هذه شهادة الملكية شنو كيوقع؟ بنادم ملي كيشري موتور bonne occasion، كتشري موتور bonne occasion كدير هذيك الوكالة ديال البيع والشراء، ماشي الوكالة هي البيع والشراء، ورقة ديال البيع والشراء. ساعة كديرها في المقاطعة، كديرها في المقاطعة، كتكاليزيها، كتخليها عندك، كتخليها عندك باش بنادم يمشي ويدير شنو سميتو تحويل الملكية، يعني يمشي la visite ويدفع الورقة ديك البيع والشراء، ويدفع الفوتوكوبي ديال فوتوكوبي ديال la carte ديالو، ويجمع الوريقات ديالو يحطهم في la visite technique، ويعطيوه هذيك شهادة الملكية المؤقتة اللي كتسوق بها 60 يوم ولا 30 60 يوم، شهرين، وكيبقى يطبع لك كل شهرين، كيبقى يطبع لك حتى تخرج لك شهادة الملكية كما هذه. ها هي شهادة الملكية. المشكل شنو كيوقع؟ المشكل اللي نهضروا اللي مهم هو هذا، اللي بنادم كيخلي هذيك الورقة ديال البيع والشراء كيبقى خدام بها، كيبقى بها كتعجبو صافي، كيبقى اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا، ما كاين حتى مشكل. فوقاش كيوقع المشكل؟ ملي كيقيسك شي واحد. دابا هاد جوج دراري صحابي وقع لهم نفس المشكل سبحان الله. الاول غادي نطلبوا من الله السلامة، ضربوا شنو سميتو واحد، ضربوا، نحاول نقطع داز واحد الاخر، واخا اضطريت نوقفو داز واحد اخر. المشكل اللي وقع له مسكين هو ان السيد غادي بالموتور ديالو قطع l'assurance ديالو، تضرباتو الطوموبيله. من ضرباتو الطوموبيله هزوه شنو سميتو الموتور، تادارو الموتور هزوه، جاو كيقلبوا شنو سميتو ال contrôle ديال الوراق، جبروا عنده هاد الورقة ديال شهادة، ورقة ديال البيع والشراء، ما عندوش شهادة الملكية. واخا عندك l'assurance كيضطروا ديك الساعة يهزوا لك الموتور، دير الفوريان، سير ضبط الامور ديالك. الثاني شنو وقع له؟ الثاني وقع له ان الموتور ديال خاه عنده الورق ديالو كاملين حتى هو عاوتاني ما عندوش شهادة الملكية، عنده غير الورقة ديال البيع والشراء. صافي من خرج شنو سميتو مع فاتح ما كما قال لي، هزو خاه هزو، بقى كي صافي جات هذيك مع هذيك الحملة ديال فاتح ماي كلشي بالمواطر، هزوه كيكونترولي الوراق، قال له ما عنديش الوراق، قال له صافي سير جيب الوراق. مشى جاب الوراق، كيجبر عنده غير شهادة ديال ديك البيع والشراء. صافي اضطر. دابا هاد الساعة ملي كتكون عندك هاد الشهادة ديال، ملي كتكون عندك هاد الشهادة ديال البيع والشراء، الورقة ديال البيع والشراء، وكتبغي عندك الموتور كيديوها لك الفوريان ما كيعطيوها لكش. ها المشكل دابا بنادم باش بنادم يرد البال. يا ربي كنا كنقولوا ان شنو سميتو الموتور ملي كيهزولك واخا عندك الوريقات ديالك كيهزولك كيديوها لك الفوريان، هذيك الساعة ملي كتبغي تخرجو ما كيعطيوها لكش، كيقول لك سير دير تحويل الملكية. المشكل فين عندك؟ المشكل ان المشكل كيكون في الموتور عندك في الفوريان، وملي كتمشي. La visite كيقولوا لك شنو سميتو، كتقول لهم خصني نحول تحويل الملكيه، كيقول لك خصك الموتور. ودابا انت خصني الموتور يعني باش نشوفو، ندير المعاينة ديالي، ندير المراقبه. انت راه عارف هذاك، يعني بنادم كيبقى حاير. دابا ها هو الموتور عنده في l'affaire، عنده في ال fourrière، وخصك دير تحويل الملكيه، كتبقى عاوتاني طلع وهود، سير الحمد لله، سير la visite، كيعطيوك واحد ال rendez-vous، كتهز هذاك ال rendez-vous، هذاك شنو سميتو، الموعد، وكتمشي لعند شنو سميتو، المخزن ولا ال fourrière، وكتعطيهم هذيك الورقات، كيضطروا يهزوا الموتور اما بال dépannage اما ما عرف واش كدير انت بعد هذاك الاجراء. بنادم سبحان الله، شوف دابا بنادم فين كيدخل راسو في هذه المتاهة على حاجة بسيطة وما يخسر عليها والو، ما يخسر شي حاجة قليله، ماشي شي حاجة كبيره. وكتولي انت تهز هذاك الموتور ديالك من ال fourrière وديوه la visite ويعدلوا لك ويدير تحويل الملكيه، عاد ترجعو، عاد تقدر تخرج الموتور ديالك من بعد. يعني هادشي كامل بنادم علاش؟ على حاجة بسيطه. بنادم يمشي الخوت، هذا هو المهم. هو كما كان كيقول الله يرحمه الله، اي ورقة قادر ديرها في المغرب ديرها. شوف، اي ورقة قادر ديرها ديرها. شنو هي؟ انت بعتي الموتور ولا شريتي الموتور، كتشبر هذيك الوريقات ديالك البيع والشراء، كتمشي تدفعهم la visite، وكدير هذا التحويل، كدير تحويل الملكية ديالك باسمك، وكتقطع l'assurance ديالك اخاي، وكدير الوريقات ديالك في الموتور وكتمشي وما عندك حتى مشكل. دابا الحمد لله، نتوما كتشوفوا بنادم ملي كيبغي يخرج، كتجي شي خرجه، كتجي شي شغل، كتجي شي، يطلبوا من الله السلامه، راه كيهز الموتور ديالك وقاضي به الصوالح ديالك، ونطلبوا من الله. هاد واحد النقطة اللي باغي نقولها، نطلبوا من الله ما يكونش الفيديو طويل. واحد النوع ديال التعاليق، واحد التعاليق يعني كيوصلوا لي، شنقول لكم، كيوصلوا لك شي واحد ما كتعرفو ما كيعرفك، كيجي كيطلب لك شنو سميتو، كيبقى يدعي معاك شي دعيوه. شنقول لك، كنا كنقولوا شنو سميتو، على حساب هذاك كاين شي تعاليق، الناس شي commentaire ات كيبقاو يصردونا. بنادم يعني كما قلت، بنادم ما كتعرفو ما كيعرفك، كيجي كيقول لك اخي سير الله يرحم لك الوالدين. انا والله اخي شنقول لك، حتى كاين شي تعاليق اخي راه كيوصلوا للقلب اخي. بغيت نقول لكم من هذا المنبر، من هذا الفيديو هذا، الاخ هذا اللي دعا معايا الدعوة واللي كيصرد شي message ات يعني مزيونين وكيحفزوك وكيدعمك، نطلبوا من الله اخي في هذا اليوم المبارك، نطلبوا من الله اخي الله يسهل عليك ويسهل على جميع المسلمين كافة اجمعين. نطلبوا من الله حتى انت الله يرحم لك الوالدين والله يسهل عليك. باش بنادم سبحان الله يكون كي ما كيعرفك ما والو، سبحان الله يشوف لك الفيديو ديالك ويشوف شي كلمة ولا شي موضوع عجبو كذا، ويجي يعلق لك يقول لك والله يرحم الوالدين اخي. شوف سبحان الله، يعني المعدن ديال بنادم فين وصل. شوف بنادم سبحان الله كيفاش بنادم، كنبقى انا ندورو بيني وبين راسي، هذا السيد هذا اللي هاز التليفون و commenta قال لك اخاي سير الله يرحم لك الوالدين، شوف كيفاش فكر، معلومة داها ولا دا شي حاجة بسيطة ولا ما نعرف. حنا كنديروا المستطاع واللي كنقدروا عليه. ساعة بنادم كيفاش المعدن ديالو، الرد ديالو. اما كما كنقولوا العيب ساهل، كلشي يقدر يديرو، كلشي يقدر يخرجو، كلشي يقدر يبين ان القباحه ديالو، كلشي ساهل. ساعة باش بنادم تكون مزيان راه هذاك هو اللي صعيب. باش بنادم يكون دايز ولا شفتي شي فيديو ولا في الزنقة ولا تلاقيتي شي دري صغير ودرتي معاه شي geste، ولا شي مرا كبيرة درتي معاه شي geste، ولا شي راجل كبير درتي معاه شي geste، شي تصرف، راه سبحان الله هذاك ما كيبين على حتى، كيبين على المعدن ديالك، على الطبع ديالك، على التربية ديالك. طلبوا من الله خير، الله يسهل على الجميع والله يوفق الجميع، واللي باغي شي حاجة ولا اللي كيتمنى شي حاجة الله يوصلها له، والله يوفقه والله يوفق الجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.